بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 7वां पारा 4 रकू से 5 रकू तक तिलावत कर रहा हूँ। अल्लाह पाक मुझे सही पढ़ने की तौफीक दे और पढ़ने सुनने वालों को सबको अल्लाह पाक इस पे अमल करने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। यौम यजमअुल्लाहु रुसुला फयक़ूलु माज़ा उजीबतुम क़ालू ला इल्म लना इन्नका अन्त अल्लामुल ग़ुयूब इज़ क़ाला अल्लाहु या ईसा इब्न मर्यम उज़्कुर निअमती अलैका वअला वालिदातिका إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيه فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كفرت بني إسرائيل عنك إذ جئتم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين قالوا نريد أن نأخذ منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني
أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. ساتواں پارہ 4 سے 5 رکوع تک کی تلاوت میں نے پڑھی. اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول و منظور کرے، اور اگر پڑھنے میں کوئی غلطی ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اور اللہ پاک پڑھنے سننے والوں کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے. آمین ثم آمین.